Let's go، واحد فوق يعني. Hogir, Hogir. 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 وانت عم تطلع على الرقة على ايدك اليمين يرموا من هونيك؟ تمام، يعني لما تطلع على الرقة على ايدك اليمين يصير، مو هيك؟ هبل الرفاق اللي بالجبهة هبل يكشفوا لنا محل قناص وين، يعطينا كورديناته هبل. قليلا قليلا. يا شوفير بانزر كاورا جي نقطة جهاد ورا. بقى جهاد. اطلع فوق. اطلع فوق. بقى جهاد. خب بارز خب. كشفنا لنا هذول. ايه بس بيما. رفاق اللي يسمعوني اول في لك كشفه. انت هونيك من وين عم يجي؟ الناس عم يجي هون بالنص. من وين؟ هون بالنص. بس بس. تمام، هاي نقطة فهد، هون نقطة نضال، هون نقطة يحيى. يحيى، تمام؟ يحيى جوهرية. ايه. تحركات لهم هون داعش، شفتهم يعني. مقابيل؟ مقابلنا على التكة. يعني 10 امتار، 10. مثل من هون ولا من هون. يعني 10 الان انت عم تحكي هون.